السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أقول للشيخ سالم بن مهدي بن خنز المطلق، والله حسينا أنه حنا المعازيب وأنتم ضيوف، ما خليتوه بنا، بيض الله وجيهكم مع الحضرة الجاية. أنا سمعت من أيام قريتها عانق الأخدود ردي وانشدي يام وين البطولة، ومن جهل يام جاهل ما درى ويش تعني الرجولة، ونعم والله بيام. أنا قبل كان عندي كلام، لكن كلامكم أنتم الكبار تاج على راسنا وبالقلب محفوظ. أقول في ملتقانا جمع للخير همة، جمع السعد للخير عزوم وهمام، كل عليه من الثناء مدح يمه، وانا اصطفيت من الثناء مدح وإمام. حق علي أقول فيهم وذمة، وعلى الشعر لا قصر حق وذمام. يم الرجال اللي صخ المدح تم، ناموس وكشف اللي تعزوابه يام. من حاضر التاريخ الهم وقدمه، اللي انتخيت في ايام قدام قدام، في كل موقف يبي الشد حزمه، يا من طوابير الشدايد لها احزام. اللي يختبر دخان حربه وعزمه، جاتك عوال يام حربين وعزام. واليوم حق الماجوب لزمه، ناقف ليام احترام وملزام. بيض الله وجيهكم ايام، ووقفتكم ما هي غريبه، ويعلم الله ان احنا يا السناعيس يا الطنايا يا غلبه يا الرشايده، يا اقول لاخوي مهدي ترى كلنا يشهد علي الله معاك، وحنا معاك، حنا معاكم انتم الاربعه، حنا بذلكم نقول، حنا بذلكم نقول، حنا بذلكم. والجهه الطيبه هذه ما ظنتي اليوم يوم احضروا هان الا لاجلكم انتم يا الاربعه، بس انتم يا الاربعه واهل المنطقه الدار الخامسه، ما لكم الا هالتجمع هذا. هذول اخوانكم، هذول من يمثلكم، هذول اللي يخرجوا عن امر ولي الامر. ولي الامر يوم قال بلا فرعيات بلا، هذول من طبقوا الكلام، وهذول من سمعوا كلام سيدي سمو امير البلاد المفدى. نموت وتحيا الكويت، نموت وتحيا الكويت. بيض الله وجهكم الايام، بيض الله وجهكم.